قال أنا ما أستطيع، فتجد ربما يركع الإمام، بل ربما يقوم الإمام بالركعة الثانية وهو ما كبر تكبيرة الإحرام. تنطع وتعمق ما جاء به الدين. والله لو كان هذا صحيحا لما كلف به الإنسان، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، فكيف وهو تنطع وتشدد على النفس؟ بعض الناس يتنطع في الطهارة ويتشدد في الطهارة ويستدرك على الشرع، تجده بدل أن يغسل العضو 3 مرات يغسل 7 مرات، ثم تزيد ثم تزيد ثم تزيد. هذا تنطع وتعمق. والله يا إخوة رأيت شابا يدخل الحمام دورات المياه عند المسجد ويغتسل بثيابه، لأن يأتي الوسواس حتى صار يوسوس في ثيابه أنها نجسة، ثم يخرج فيوسوس أن النجاسة أصابته فيجب يغتسل بثيابه. وحددتني امرأة أنها توسوس وتكبر تكبيرة الإحرام للفجر يؤذن الظهر وهي ما صلت، ثم تقول اسمعوها، وهذا مصداق الحديث هلك المتنبئون، تقول يا شيخ تركت الصلاة يعني ما استطيع ان اصلي. تنطع وتكلف ما جاء به الشرع. افعل ما يفعله الناس ولا تلتفت، لا تلتفت، والله ما يضرك، والله ما يؤاخذك الله به. افعل ما يفعله الناس، كبر كما يكبر الناس، توضا كما يتوضا الناس، ثم اذهب ولا تلتفت. ما جاء ديننا بالتكلف، نهينا عن التكلف. اذا يا احبه هذا الاسلام الذي نفخر به، الذي نعتز به، الذي ندعو له، يقبل الانحلال ويرفض